السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ بخير كما ديما. الجديد عند عطر الكوثر، والجديد ديال هاد المرة مع غير طاحت شوية ديال الشرب يرحمنا وفرنا لكم موديل يناسب مع هاد الجو. كما كتشوفوا كيجيبوا فوق الكميمات، موديل شتوي وبثمن جد جد مناسب، باش ضروري ما نخليكمش بلاش. غيبقى لكم هذا الموديل ب 180 درهم. كما كتشوفوا وفرت لكم بعض الالوان، الصراحة ما خدمتش فيه تلوينه كبيره، ولكن هاد الالوان اللي وفرتهم لكم غادي يعجبوكم ان شاء الله، نتمنى فعلا يعجبوكم. كاين اللون البني، وكاين اللون الرمادي المفتوح، كاين اللون الاسود، وكاين اللون الترابي كيف ما راني لابسه معكم، وكاين اللون ال rose، وكاين اللون البيج. كما كتشوفوا كيجيبوا فوق الكميمات، وكيجيو عنده هاد الصديفات اللي كيتحلوا، وكيجي اللهم بارك كلوش، وعاد من فوق هاد الشيء هذا كيجي طويل. البنات اللي فيهم متر 76، متر 79، متر 80 وما لاقينش الموديل اللي يجي قدهم في الطول، فانا وفرت لكم هذا الموديل هذا كما كتشوفوا. وغنوريكم دابا الدليل على انه موديل كيجي وافي في الطول. شوفوا ليا هذه، اللهم بارك، taille M. شوفوا لي الطول اللي فيها، شوف عرفتي راه ما شاء الله على الطول اللي فيه. هذه البنات العباية بوحديتها فيها متر و60، العباية بوحديتها فيها متر و60، يعني باش تلقاي عباية بوحديتها فيها متر و60 راه اللهم بارك ما شاء الله. شوفوا لي غير ال medium وقداش. اللي بغات شي حاجة مرحبا، غنخلي لكم الرقم ديال التواصل ديال الواتساب تقدروا تواصلوا معنا فيه. بالنسبة لهاد الصديفات راه كما قلت لكم هاد الصديفات راه كيتحلوا. بالنسبة للثوب ها انتم كما كتشوفوا كميمات كيجيو بوفو في اليدين، ها انتم شوفوا شحال ديال العرض وشوفوا ما شاء الله شحال ديال الثوب هازه. بالنسبة للثوب ما تخافوش منه، لا من ناحية التصبان ولا من ناحية التكماش ولا من ناحية التحباب ولا من ناحية اي حاجة. الثوب ان شاء الله مضمون وخا الضمان هو الله سبحانه وتعالى، ولكن اللي لينا اننا نوفروا لكم جوده ممتازة في العبايات اللي ممكن تشريو عندنا. ومرحبا بكم البنات.